شو جايبك لهون سعدة؟ حظي العاطل. بتعرفيها؟ شو عملتي؟ بدك خبرك لتشمتي؟ اشمت؟ بمين؟ فيكي ولا بعوني؟ مو معك خبر انه عوني انلقط؟ امتين؟ الهيئة انلقطتي قبله. بسيطة، كلنا انلقطنا. مش المهم مين قبل مين، المهم مين بيبقى ومين بيطلع. يعني معي حق، عم تشمتي. ما زالك طلعتي بتعرفيها للمحروسة. ايه خبريها عن التعليمات والإجراءات هون، اللي أوله شرط آخره نور. مين هيدي؟ وليش مش لابسة مثلنا؟ لأني مش مثلكن. نور. نعم ست شفيقة. عرفتي هلأ مين هيدي؟ نور بالتفصيل. دبرونا فرشة. صوت عالي، خناق، مشاكل، هون بالقوش ما في. فهمتي؟ لوين رايحة انت؟ سعدة ما تغلطي. روقوا روقوا، ما تتحركوا. خليني انا فهمك كلمتين نضاف. اذا اللي معك اكلتي لهم راسهم فسعدة لا يا شفيقة، هيدا اسمك ما هيك؟ راسي ما بيتاكل. مزبوط، راسك ما بيتاكل، بيتكسر.